مشاهدينا الاعزاء، وصلنا الى نهاية حلقتنا من فرحه العيد مع اطفالنا الحلوين، وهاي المرحلة حلوة اللي هي هدايا حلوة، وايضا ناكل موطه. هسه يا لون تحب انت، هاي لو هاي؟ يلا تفضل. دقيقة دقيقة ويا الموطه. هذا الايباد حبيبي علوش. الله، اوقف هنا. يلا بعد وين الزهراء؟ هاي الموطه، يلا مثلها. وهذا الايباد مالتك، يلا هذا الايباد الك حبيبي. يا موطه يا نوع من هاي؟ يلا يلا حبيبي حسين، وهذا الايباد مالتك. عافية. هاي منا، يلا من ذيك تريدين؟ يلا هذا الايباد مالتك، وهاي الموطه انس حبيبي، وهذا الايباد مالتك. يلا تعالوا وقفوا هنا يمي، تعالوا تعالوا، اللي اخذ تعال يجي يمي. وهاي الهدية مالتك حبيبي حبيبي حبيبي، دللون وبالعافيه. وين الموطيات تريدين من هاي؟ تريدين من هاي؟ هاي. وهاي الموطه مالتك. يا ما تريدين؟ شبعتي؟ okay. وهذا الايباد مالتك. يلا وبقى الايباد مالتك. تعالوا هنا، تعالوا، تعال حبيبي علوش هنا. مشاهدينا الاعزاء، مثل ما شفتوا وزعنا الهدايا، واليوم كان يوم مميز، لعبنا وضحكنا وسبحنا وشاقينا وتغدينا، وان شاء الله يا رب ما قصرنا ويا اطفالنا الحلوين. وملتقانا في حلقة جديدة ان شاء الله، وفرحه جديدة من اطفالنا الحلوين. bye bye. يلا نقول الكاميرا bye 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 bye. الماطه برد برد، الماطه برد برد، الماطه برد برد، الماطه وزع وزع.